ولا المرتب جه زايد 5000 جنيه. ازاي يا ابني الكلام ده زايد ازاي يعني؟ مش عارف، انا كنت بقبض 3000 جنيه لقيتهم 8000. طب ماشي، ما جايز هم زودوك ولا حاجه، ما قالولكش ولا رن؟ محدش قال لي اي حاجه، ممكن يكونوا زودوني. ممكن بقى. بص. مادام كده بقى يبقى انت تروق عليا وتعزمني بقى. هروق عليك؟ انت مش زودوك يا ابني 5000 اهو، لازم تروق على اخوك. انا هدلعك، خلصان. شوف اللي انت عاوزه. طب يلا يلا ماشي. تعالى يا اسطى اقعد يا اسطى. تشرب ايه؟ نشرب ايه يا عم؟ نشرب شاي. شاي؟ فتله ولا عادي؟ لا فتله طبعا بقى، انت فاهم. خلصانه يا عم، نشرب اول زياده، هجيبهم بس واجيلك. خلصانه ماشي. خد يا اسطى احلى كوبايه شاي. حبيبي يا رجوله، ده فتله كمان. لا انت كده بص صارف ومكلف. اللي انت عايزه يا عم السيد. بقول لك يا عم السيد، عايزك تبعت 5 كيلو لحمه على الباب. نص كيلو يا عم السيد، بقول لك 5 كيلو. لا ما ورثتش ولا حاجه، بس ربنا يعني رزقني وكده. القبض زاد يعني وكده. لا 5 كيلو بس يا عم السيد. ولو عندك كبده ابعت 2 كيلو. خلاص ماشي يا عم السيد، ماشي يا حاج، ماشي يا حاج. بقول لك ايه بقى يا اسطى؟ ايه يا اسطى؟ بما ان انت بقى خلاص يعني القبض زاد معاك والدنيا حلوه، اخوك عايز 500 جنيه سلف. بس كده؟ مزنوق 500 جنيه يا عم احلى 500 جنيه. 500 جنيه انت تاخد 1000 جنيه كمان. اخويا علينا النعمه يا عم احنا اخوات. خمسة. 1 2 3 4 5. اخويا يا عم هسيبهم لك على طول اول ما ربنا يا عم ولو ما انت مش صدقتهمش عايزهم؟ يا عم مش عايزهم. اخويا ايه يا عم يا عم القبض زايد يعني والله. النهارده اللي انت عايزه كله متاح. لا يا اخويا، بقول لك انا حاسس ان الشاي ده اصلا الجو حار. عايز تشرب ايه؟ احنا نشرب حاجه ساقعه كده. نسيب الشاي والقهوه واللي انت عايزه. عايز تشرب حاجه ساقعه؟ احسن. بص انا هجيب لك ريد بول. ريد بول؟ ايوه قوم بس روح للسوبر ماركت كده. تعال تعالى يا اسطى تعالى، بعد اذنك بس يا باشا ناخد 2 ريد بول. اتفضل. هات الدايت بقى ماشي. من اللبنه دي؟ خلصان. عايز حاجه ثانيه؟ اخويا يا عم عايز حاجه ثانيه؟ اخويا والله. حسابهم كام يا غالي؟ 60 جنيه. ثانيه واحده. عليك كده حاسس وحش ليه كده؟ خد لك واحده ثانيه يا عم. ايوه براحتك يا مكي. اتفضل يا غالي. كده تمام يا غالي؟ تمام ماشي يا باشا. والله يا عم بص انا محروق منك اقسم بالله، ما انا مش عارف اقول لك ايه اللي انت بتعمله معايا ده يا يا عم احنا اخوات يا عم، وبعدين انا جاي للزياده يا سيد، يعني مين يعني اللي هيتروق بالزياده دي؟ اخر طلب معلش، ما دام انت في زياده يعني عايزك بس تيجي معايا اشتري طقم وادفع انت حساب وانا برضو هحاسبك بعد كده معلش. يا عم عادي يا عم، بس تعالى نقف بس نشرب الحاجه الساعه وبعد كده يا عم اللي انت عايز تعمله اعمله يا عم. خلاص يا عم. ثانيه واحده. الو. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. على دماغي يا باشا. 5000 جنيه زياده؟ مش انتوا زودتونا حضرتك يا فندم؟ طب انا دلوقتي اعمل ايه يا باشا؟ هم نزلوا بالغلط، انا ذنبي ايه يا باشا؟ اعمل ايه ده يا باشا؟ نصرفوا، اعمل ايه دلوقتي؟ هم الفلوس اتصرفت يا باشا. اتصرفت. نخصمهم من الشهر الجاي يا باشا. بس استنى يا باشا، يا باشا استنى بس يا باشا، تخصمهم من الشهر الجاي ازاي؟ ايه يا اما عايزه العيش، انا جاي لك اهو. عايش ايه يا ابني؟ طب انا اعمل ايه دلوقتي؟